السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم حمادة. النهاردة هنركب ان شاء الله ليد سيارة اوبل انسيجنيا. تمام، نبص كده بصة كده على التابلو وعلى البيبان اهو. شايفين البيبان مفيهاش غلطة، يعني اي غلطة منك هيبان في الباب على طول. لو لمست بمفك اي حاجة من دي هتبان على طول. لازم تشتغل بطقم الفبر اللي انا بشتغل بيه على طول. ده يخليك محترف في الفك. طقم الفبر اللي انا بشتغل بيه يخليك محترف في الفك، ما تعورش حاجة ويبقى حنين على الفبر بتاع البيبان او الطابلو. تمام، ده شكل العربية قبل التركيب. سيارة اوبل انسيجنيا. تمام، احنا فكينا اول باب اهو. ده اول باب احنا كنا راكبه هنا في الطابلو، لقيته ما عجبنيش بصراحة في الطابلو. خليتها له في الكونسولة بتاعة الفتيس بتاع الغيارات، خليتها له من تحت زي المرسيدس والبي ام كده. وده اول ليد ركبناه اهو في اول باب. شايفين معدي ازاي؟ طبعا الكابل الضوء ده اللي بينور اللي في الباب ما ينفعش يتداس عليه خالص، لازم يبقى واخد راحته في الباب. يعني ما ينفعش يتعصر او يتهرس. هتهرس منك هتقل الاضاءة بتاعته، عشان تبقوا عارفين اي هرسة في الكابل ده اللي بينور تقل الاضاءة على طول. تمام، يعني تخلي بالك وانت بتركب. احنا طبعا منحوش الباغة دي في براية كده تحت مقبض الباب، وتحتيه مسمار نجمة. بنجيب مفك نجمة ونفك اول مسمار اهو في الباب. تمام، من غير ما نعور اي فبر. دي بقى بتتفك ازاي بقى؟ نبص مع بعضين كده كويس. هنجيب الفبراية ونفك بيها. بصوا فين اهو. البداية فوق مش تحت، البداية فوق. تطلع من فوق الاول، لان تحت في لسان، يعني ما ينفعش تبتدي من تحت، تبتدي من فوق وتمشي واحدة واحدة مع الفبراية اللي انا بشتغل بيها دي. هيطلع معاك اهو كأنها ما كانتش محطوطة اساسا، لكن هي جامدة وبتتفك بصعوبة. خلي بالكوا يعني مش خفيفة. ده عشان بس ايه، مؤلف فوق الفبر، فتحس ان هي ما كانت مفكوكة. تمام، وده الفبراية دي فيها تويتر. طبعا في فيشة بتحوش الفيشة من التويتر وتطلعها قبل ما تطلع فرش الباب. العربية دي لازم تبقى حريص وانت شغال عشان ما تبوظش حاجة، ولا تبوظ فبر ولا تبوظ كليبس ولا تبوظ منظر الباب. احنا بنركب حاجة تغير شكل العربية وتحلي المنظر، مش نبوظ. تمام، احنا فكينا الفيش كلها من الباب اهي، مفيش ولا فيشة فيها حاجة، كله سليم. وادي الفرش اهو سليم اهو. ركبنا فيه الليد اهو. تمام، بص الليد داخل منين. قبل ما تركب ليدك تبص الاول تشوف الليد يمشي ازاي عشان يمشي صح وما يضايقش الباب ولا الباب يضايق الليد. زي ما قلت لكم لو اتهرس الليد الاضاءة بتاعته بتقل. تمام، كده احنا ركبنا في الباب اهو، اول باب. هنخش على التاني. طبعا انا بحاول اقصر في الفيديو عشان الموضوع كان طويل معايا. نفس الكلام برضو، تفك الفبراية وهيمشي هنا اهو كأن الليد بالظبط بتاع العربية. يمشي من تحت المقبض لغاية
نص الباب كده ويخش من جوه على على اللمبة اللي بتنور شريط الليد. تمام. وده بعد التركيب اهو، شايفين منظره ازاي؟ كأنه في العربية، كأنه مش راكب في اوبل انسيجنيا. طبعا انا قافل الاضاءة عشان خاطر ابين الليد، فسامحوني بقى من الاضاءة الضعيفة دي. انا قاصد ان اخلي الاضاءة ضعيفة عشان خاطر ابين لك الليد منور ازاي في العربية، لان طبعا في الاضاءة الشديدة مش هيبان. فانا عتمت الاضاءة عشان خاطر اوريكم الليد راكب ازاي والشياكة بتاعته معمولة ازاي. اهو في البابين راكب محترم يا جماعة. الليد بيغير شكل التابلو والعربيات بصراحة. يعني العربية دي قبل ما يركب فيها كانت حاجة، وبعد ما يركب بتتحول العربية زي حكاية الشاشات بالظبط كده، بتغير منظر التابلو. شايفين في الباب كأنه بتاعها بالظبط اهو، راكب في الباب بتاعها كأن محدش راكب ليدات، هي كأنها جاية بالليد الأبواب ده. تمام. زي ما انتم شايفين الكونسول اهي بتاعت الفتيس، حطينا حته تحت بدل التابلو عشان كده تبقى بايخه في التابلو، فحطينا حته من تحت كده في الكونسوله زي المرسيدس والبي ام، بتبقى منوره كده من تحت في منتهى الشياكه بصراحه. العربيه اتغيرت 180 درجه. وده منظر الليد في الاربع ابواب مع الكونسوله. ولغينا ان يتحط في الطابلون الكاسيت قاسم الطابلو، فمش هينفع، لازم تبقى حته واحده وطويله. فاحنا ركبنا في البيبان الاربع ابواب والكونسوله بتاعت الفتيس الغيارات. تمام. دي الوان طبعا اخضر وبنفسجي وموف وابليكيشن على الموبايل. حاجه جامده الليد بصراحه. ده الشكل النهائي بعد تركيب الليد في اوبل انسيجنيا باشكال والوان مع ابليكيشن الموبايل، وممكن تقفل وتفتح الليد من الموبايل برضو. وده كان ليد ابواب مع الكونسول في سيارة اوبل انسيجنيا. كان معكم حمادة دي جي.